بسم الله الرحمن الرحيم. أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. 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 أجب المضطرين يا الله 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 يا من لا يقال لغيره يا الله. اللهم اشف كل مريض خصوصا من دعونا لهم، يا من اسمه دواء وذكره شفاء وطاعته غناء. ارحم من رأس ماله الرجاء وسلاحه البكاء. يا سابغ النعم يا دافع النقام، يا نور المستوحشين في الظلام، يا عالما لا يعلم. صل على محمد وآل محمد وافعل بنا ما أنت أهله يا أرحم الراحمين. اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل يا رب على محمد وآله الطاهرين.